طبعا الدكتور اليوم هجم بيته. السلام عليكم. عليكم السلام. ها سجلت دواء هذا تمرض. عمي انتم ما تحافظون على جهالكم. لا والله انتم اسمع حاسكم. لا لا ما سيدي على السريع. طيب مجال حجي، طيب مجال، طيب مجال حجي، تموتوا انت. طيب مجال حجي، طيب مجال. المجال على حسابنا احسن. دكاترة هالوقت كلاوات. ابو سبع حطينا كشفيه 15 موت. بقية حياتك حجي. مدة ابننا ما لحقنا المريض. هاي شنو انت؟ وشيل بعد منا. بعدين تتحمل معقوليته. انتم جابكم نقل. هذا كلاوات وكلاوات ما تخلصون. هذا امر بس تاخذون فلوس. هذا امر الله حجي. انت سجلت على انت تتحمل مسؤوليته. عمي انا جاي لكم، جاي ادفعكم، جاي ادفع ديرتكم، انا ما جاي اموت. شيل منها، شيل منها. شلون اشيل منها؟ شيل منها، انت موتت منا بعد. انا الدولة دازتني. ولدنا بامان. موظف دولة. شيل بعد، انت سجلت عليك موتنا. امر الله، امر الله حجي، امر الله، انت ما تؤمن بالله سبحانه وتعالى. سبع بنات انت ما عندكم كلاوات. انا راح اشيل منها، بس هاي المنطقة بعد ترى ما حد يجي بيها دكتور. من بعد 3 ايام لقيناك هذا بكره بعد شيل ما لك مكان هنا. انت تهددني حجي. مو هددك، يلا ابنك يلا ليش مرة. عمي العالم وين وصلت وانتم وين وصلتوا؟ الثقافة اهم شيء الثقافة، هذا امر الله حجي، انت ما تؤمن بالله سبحانه وتعالى. دكاترة هالوقت كلاوات، يحصون من فوق لفوق، بس ياخذون فلوس. امبارح جبناك ابننا سجلت على صينك 25، النوبة الثانية تخربط معك كل شهر. امر الله، امر الله، يعني امر الله الله. انت سجلت، انت موتنا. امر الله كل شيء بعد. انت موتنا. بعد ما لك مشان هذا. بعد شيل منا. يعني تهددون؟ انت تشيل بعد. تهددوني؟ طبعا انت تتحمل مسؤوليتك. لا ما تنزل. انا جاي قريتكم انفعكم. ما يخالف. شنو الباب الطفل مات؟ من اول علاجك سجلت علاج؟ حجي من رخصتك تعال يمي حجي. بس اريد اسالك سؤال. لا اريد اسالك سؤال، وانت تؤمن بالله سبحانه وتعالى؟ بالله على الرحمة من الله. صلي على النبي، صلي عليه، قول اللهم صل على محمد. قال بدون علاج احسن ما انت علي امر الله سبحانه وتعالى، هذا الله اللي زرع بس تاخذ تشبيه موت الناس جاي. جاي موت الناس. ناس ماتت من رايتك كذا ماتت. بعد النظرة منها شوفوكم ديرة. نروح بعدين. عمي هاي انا الهوار ناخذ حقه بحق. هاي القرية بعد ما حد يجي بيها دكتور. نروح نريد ما لك هنا بعد. ما لك مكان هنا. يلا يما امرنا صبرنا على الله. يلا خلي يشوف اغراضه. هسه انا شو ورطني بهاي القرية؟ هذول يهددون وهذول اهل الريف يقتلون. وانا من بغداد وانا ما لحقت منهم، وانا ما راح اسامح نفسي. بس والله مو انا السبب اللي موتت منهم. بس هم ما جاي يفتهموني يعني هاي قريتكم يراد لها دكتور، يعني انتم هاي 5 دكاترة جوي وراحوا وكل شيء ما حصلتوا. هسه انا شو ورطني بهاي القرية؟